فيما يختص بعيد الشعانين، كانت السائحة الإسبانية إيجيريا في القرن الرابع الميلادي قد زارت الأراضي المقدسة في أورشليم، وهي أول من ذكر أن موكب عيد الشعانين الاحتفالي قد ولد أولا في أورشليم، ثم انتقل هذا الموكب الاحتفالي من أورشليم إلى كنائس الشرق. ففي وصفها لهذا الموكب الذي كان يتم بعد الظهر، شرحت إيجيريا كيف كانت كنيسة أورشليم تتشبه في طقوس هذا العيد بقصة الدخول الانتصاري للسيد المسيح وعلاقته بخدمة قداس هذا العيد. فكان الأسقف الذي يمثل شخص السيد المسيح يركب على الجحش ويسير في وسط الشعب، ويبدأ الموكب من كنيسة على جبل الزيتون بعد ظهر سبت العازر، بينما يحمل الشعب ولا سيما الأطفال سعف النخل وأغصان الزيتون، ويهتف الجميع أوصلنا مبارك الآتي باسم الرب. وبعد أن يطوف الموكب في شوارع المدينة ينتهي إلى كنيسة القيامة، حيث يقيمون الصلوات والتسابيح في فجر الأحد، وبعدها يقام القداس الإلهي. هو ده بعينه ما كان يمارسه الطقس القبطي حتى النصف الثاني من القرن الثاني عشر الميلادي، حين أبطلت هذه العادة في مصر منذ ذلك الوقت. ده كان في زمن البابا مرقس الثالث ال73، لأن كان موكب الشعانين بيجوب أرجاء المدن والقرى في ليلة عيد الشعانين، والأقباط كانوا بيزفوا الصليب في الشوارع بالقراءة والترتيل في هذه الليلة. ده اللي بنقراه في كتاب تاريخ البطاركة في زمن البابا خريستوزولوس. وبيقول العالم الألماني باومشتارك ده في كتابه Comparative Liturgy أن هذه العادة التي كانت جارية في مصر وخصوصا في الريف، حيث كان يمثل السيد المسيح في موكب أحد الشعانين بصليب، فيقول إيه: وفي مصر صار الصليب يرمز إلى شخص المسيح له المجد عندما كان يحمل في موكب احتفالي بديع، حيث يجوب أرجاء المدن والقرى احتفالا بهذه المناسبة. أما بقايا هذا الموكب الاحتفالي القديم فهو موكب الأب البطريرك أو الأسقف اللي بياخدوه من قلايته لحد ما يدخل الكنيسة، وذلك قبل بدء صلوات رفع بخور باكر بصحبة القصوص والشمامسة بالشموع والأناجيل حاملين الزيتونة، زي ما بيذكر ابن سباع في كتابه الجوهرة النفيسة في علوم الكنيسة، وهو أيضا اللي بيؤكده ابن كبر في الباب 18 من كتابه مصباح الظلمة وإيضاح الخدمة، حيث يتحدث عن موكب الشعانين في صلاة باكر، فيقول: ومن الناس من يفعل ذلك بعد صلاة الأبصلمودية قبل صلاة باكر. صلاة الأبصلمودية اللي هي التسبيحة.
ومنهم من يفعله بعد تقدمة صلاة باكر ورفع البخور قبل صلاة الإنجيل.